وزي ما بقول لك ما تضيعش وقتك وتعالى احكي لك 90 دقيقة في 60 ثانية. ماتش النهارده هو ماتش ريال مدريد وريال سوسيداد في سيمي فاينال كاس الملك او الكوبا ديل ري، اللي انتهى بفوز ريال مدريد بعد ما ريال سوسيداد قدرت ان هي تجيب الجون الاولاني وتعادل نتيجة الماتشين وتبقى 1-1، ولكن اندريك بيرجع يتعادل 1-1 وبيجيب جون حلو قوي وبيحتفل مع فيني احتفال جميل كلنا شفناه. ولكن بترجع ريال سوسيداد تتقدم 2-1 و3-1 بعد اصرار غريب ورهيب من ديفيد ألابا ان هو يحط جونين في نفسه. انت متخيل يا جماعه المدافع بتاع ريال مدريد بيحط الجون الثاني في نفسه والثالث في نفسه؟ الراجل مش ساكت هخسركم يعني هخسركم، ولكن بيرجع تألق غير عادي من فيني اللي بيعدي بطريقه حلوه جدا، اللي بتفكرنا بتعديه فيني من فرناندينيو في السيتي لو تفتكر معايا في سيمي فاينال الشامبيونز ليج. هجيبها لك. ولكن الاحلى والاحلى والاحلى هي الفولي بول الوان تاتش من بيلينجهام اللي بيحط ريال مدريد مره ثانيه في الماتش، بيعدل النتيجه تبقى 3-2 علشان تبقى 3-3 نتيجه الماتشين. ولكن تشاوميني ليه راي تاني، تشاوميني بيخش يحط الكره بدماغه يتقدم لريال مدريد هيصعد بيهم للفاينل، ولكن يشاء القدر ان اويرزابال يحط الجون الرابع لريال سوسيداد في الدقيقه 97 اخر ثانيه في الماتش. الكل قال لك بس خلاص الريمونتادا بتاعت مدريد ملهاش لازمه، هنخش الاكسترا تايم، مدريد هتقع، هنخش الاكسترا تايم، الحظ مش معاهم. ده يا جدع سوسيداد اتعادلوا في الدقيقه 97. ولكن بمنتهى السلاسه بينزل روديجير الدقيقه 115 بيحط جون هيدر عالمي بدماغه علشان يصعد بريال مدريد لنهائي كاس الملك. ويمكن ده ماتش من احلى الماتشات اللي انا شفتها السيزون ده، ويمكن احلى كمان من ماتش اتلتيكو وبرشلونه اللي خلص 4-4. الماتش ده يا جماعه اللي ما شافوش فاتوا كتير قوي. وبجد المره دي انا مش هقول لك ما تضيعش وقتك، لا ضيع وقتك واستنى الفيديو كامل بتاع تحليل واهداف الماتش ده كله بس بعد ماتش برشلونه واتلتيكو مدريد لما نعرف مين اللي كسب فيهم ونحلل سيمي فاينال الكوبا ديل ري. وده كان ملخص ريال مدريد وريال سوسيداد.